مش فاهمك يا رانيا. طب انت مش موافقه ليه؟ عشان احنا اصلا مش لاقيين ناكل، هنسافر بقى نعمل ايه؟ وهنتهب من السفر نروح فين اصلا؟ يا ست نروح اي حته. نروح اي مكان نشتغل اي حاجه. مش احسن من القعده في البلد دي؟ لا مش احسن من البلد دي، لان البلد اللي تعرف اللي فيها اهلك احسن من اللي ما تعرفهاش مالكش فيها حد. اوه على فكره لا يا رانيا، اللي ما نعرفهاش احسن. هي البلد دي عملت لنا ايه يعني عشان نقول عليها احسن؟ وبعدين انت ما قرفتيش من الشغل مع شويه غجر. كل الفرق بيننا وبينهم ان هم معاهم فلوس بس. حلو قوي. يعني انت عايزنا نسافر علشان نعمل شويه فلوس وبعد كده نرجع هنا عادي نتعامل زي الغجر اللي احنا اصلا بنتريق عليهم؟ لا بس على الاقل يبقى حاولنا. انا مش عايز ابقى زي الغجر بس عايز يبقى معايا فلوس. رانيا لما نسافر مع بعض هنعيش على الحلوه والمره. شادي انا مش هسافر وده اخر كلام عندي بجد بقى. فشوف بقى انت عايز تعمل ايه يا ابن الناس وبعرفني. اكيد عايز نبقى مع بعض. وانا هنا يا شادي. خلينا بقى هنا مع بعض. وبسرعة هتتعدل وتروق. الصبر بس. تفتكري؟ هيحصل. ولو ما حصلش ادينا مع بعض هنخسر ايه؟ وانا عمري ما هسيبك يا رانيا. طب يلا بينا بقى. بس انت دماغك ناشفة. سيب دماغي في حالها.